دومينيك شو عامل بعد الإفطار برمضان؟ جزدورة؟ مسلسل؟ Hello، اهلا وسهلا فيكم باستديوهات صوت الحرية. نحن بعد شوي رح نكون على الهواء مباشرة. برمضان النجوم على الشاشات كتار، ومعي دورك انت تختار. نجمك بهمنا، آراء وتصويت على التليفون، صحافة بالاستوديو، والهدايا بالقرعة. Okay، مرحبا يا جماعة، نحن بعد شي دقيقتين رح نصير على الهواء بحلقة جديدة من نجمك بهمنا. أول شيء أنا بدي أتشكر كل حدا صوت لمسلسل بلحظة، كل شخص عم بتابعنا رغم إنه محطة الجديد عم بتكون مقطوعة عند معظم اللبنانيين، بس هذا الشيء ما مانع إنه يكون في rate لا بأس فيه بالنسبة لهيدا نسبة لهيدا الموضوع. ال rate اللي عم يوصل مسلسل بلحظة شيء كثير حلو وشيء كثير بيرفع الراس، ومبسوطة فيه، مبسوطة لكل شخص عم بتابع، كل شخص عم بحب وعم عم بيصوت على إذاعة عبر إذاعة صوت الحرية ببرنامج نجمك بهمنا مع دومينيك وحنا يلي بحترمه كثير على هال program اللي عمله. صرنا زمان ما عم نضوي على الدراما اللبنانية. حلو كثير فكرة ال program انه بهذا الشهر الفضيل عم بيسلط الضوء على كل المسلسلات، عم يعطيهم حقهم، عم يحكي عنهم ايجابا وسلبا، بس السلبي بيكون بنقد بناء، بنقد محترم، منه بجرح، نقد بعلمنا كلنا كفريق عم يصنع مسلسل ما انا او غيري، بدنا نتعلم من هيدي الملاحظات اللي عم بيقولوها هن وضيوفه اللي بحترمهم كلياتهم. شكرا كثير لكم على محبتكم وعلى دعمكم وعلى تصويتكم لغنية مجبور. بدي اقول لكم ان شاء الله يا رب يكون رمضان خير عليكم جميعا وعلى كل اللي بتحبون، وكل عيد وانتم بالف خير. ان شاء الله يا رب كون دائما عند حسن الظن. شكرا لكم جميعا. Thank you. نصيف زيتون. سامحيني. اسمحي لي بدي اعيد المستمعين جميعا اقول رمضان كريم، ان شاء الله بينعاد عليهم بالصحة والخير والبركات. وكمان بدي اعيد أسرة إذاعة صوت الحرية، وبحب أعيدك لإلك وبشكرك دايما على دعمك لإلي شخصيا، وبشكر كمان موقع فتل إيه. أولا وآخرا العمل الفني هو ملك شركة الإنتاج، وبالتالي شركة الإنتاج هي بتسجله باسمها، هو ولد من ولادها. Sorry الياس، الياس لمين بدك تصوت؟ الي ساعة قاعد بعتك ولو الياس، الياس دايما بده ناطرينك يا دومينيك. ليلى جايب معي على الاستديو شحاطة البلاستيك.